الله الرحمن الرحيم. مسلسل بالحفاظ المتقين في علم الحديث. قال الفقيه ولي الله عفي عنه وله تصاريف في فنون الحديث. شافاني أبو طاهر وكان محدثا ثقة عن أبيه الشيخ إبراهيم البردي وكان محققا دليل القدر في علم الحديث. وعن شيخه الشيخ حسن العجيمي وكان محدثا متقنا. قال أخبرنا محدث الوقت الشمس محمد بن العلاء البابلي عن المحدث أبي عبد الله محمد بن عبد الله الأنصاري المعروف بحجاز الواحد والشيخ الحافظ سالم السنهوري في الأول. وعن المحدث الشمس محمد بن محمد الزهري عن الحافظ الشمس شمس الدين محمد الثقافي والثاني عن الشيخ الحافظ النجم الغيثي قال حدثنا الحافظ شيخ الإسلام زكريا قال الثقافي وزكريا كلاهما حدثنا إمام الصناعة أحمد زماني الحافظ بن حجر العسقلاني والحافظ تقي الدين أبو الفضل محمد بن محمد بن فهد الهاشمي المكي وغيرهما من العلماء الجلة الحفاظ. قالوا أخبرني الحافظ المكي وغيرهما من العلماء والجلة الحفاظ. قالوا أخبرني الحافظ زين الدين أبو الفضل عبد الرحيم بن حسين المعروف بالعراقي قال أخبرني الحافظ أبو سعيد خليل بن البيكلدي قال قرأت على الحافظ أبي عبد الله محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي قال أخبرنا الحافظ أبو الحجاج يوسف بن الزكي عبد الرحمن بن يوسف البزي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الخالق بن طرحان قال الثقافي وزكريا أخبرنا أيضا المحدث أبو محمد عبد الرحيم بن الفرات الحنفي قال أخبرنا الحافظ القاضي عز الدين أبو عمر عبد العزيز بن محمد بن جماعة عن الحافظ الشرفي أبي أحمد عبد المؤمن بن خلف الدنياطي قال أخبرنا الحافظ الزكي أبو محمد عبد العظيم بن عبد القوي المنذري قال ابن طرفان والمنذري كلاهما أخبرنا الحافظ أبو الحسن علي بن المفضل المقدسي قال أخبرنا الحافظ أبو طاهر أحمد بن محمد السلفي قال أخبرنا الحافظ أبو الغنائم محمد بن أبي ميمون النبطي قال أخبرنا أبو نصر علي بن عبيد الله بن مسعود قال حدثني أبو بكر بن مهدي عن الحافظ الخطيب قال حدثني الحافظ أبو حازم العبدبي وهو عمر بن أحمد بن إبراهيم بن عبد ويل قال حدثنا أبو عمرو بن مطر هو محمد بن جعفر بن محمد بن مطر النيسابوري المذكور بما يدل على المسلم الحفظ قال حدثنا إبراهيم بن يوسف قال حدثنا الفضل بن زياد الخطار صاحب أحمد بن حنبل قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا زهير بن حرب وأبو خيثمة قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا علي بن المديني قال حدثنا عبد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يكن من رؤوسهن حتى تكون كالمقرد. قال الشيخ إبراهيم قال الثقافي هذا حديث صحيح عجيب التسلسل من أئمة الحفاظ ورواية الأقرار بعضهم عن بعض. فأحمد والأربعة الذين فوقه خمسة من نقران وشيخ المزي وإن لم يكن بالحافظ فقد سقط الحديث من طريق الحافظ المنزلي المشارك له بالرواية عن شيخه أيضا. وأما القطان فإنما رأيت أكثره بالفقه والصلاح دون الحفظ. قال الشيخ إبراهيم أيضا قال جاب الله المفاد في ترجمة شيخه الثقافي ولقد والله العظيم لم أرى في الحفاظ المتعقبين مثله ويعلم ذلك كل من اطلع على مؤلفاته أو شاهده. قال الثقافي إنني لما أحفظ من شيخي عن الحافظ بن حجر كان رحمه الله تعالى على الإطلاق يحفظ أهل الآفاق كما أنه لم يرى أحفظ من شيخه الزين العراقي كما أنه لم يرى أحفظ من الصلاح العلائي كما أنه لم يرى أحفظ من المنذري كما أنه لم يرى أحفظ من ابن المفضل كما أنه لم يرى أحفظ من عبد الغني بن عبد الواحد في سلسلة انتهت كذلك إلى أبي هريرة أحد الصحابة رضي الله تعالى عنهم لا أطيل به رأسها باحتياج بعضها إلى تحقيق وبالله التوفيق. حديث مسلسل بالفقهاء الحنفية. قال الفقيه ولي الله عفي عنه وله معرفة بالأحاديث والآثار التي استدل بها الحنفية ومعرفة بالهداية وغيرها من كتب مذهبهم وإجازة لتدريسها واشتغال بمطالعتها ودراستها.
شابهني الشيخ تاج الدين القلعي مفتي الحنفية ببلد الله الحرام عن الشيخ حسن بن عجيمي الحنفي قال أخبرنا مفتي الإسلام السيد محمد صادق بن أحمد باشا الحسين الحسيني الحنفي عن العلامة محمد بن عبد القادر النحيري الحنفي إجازة عن الشيخ سراج الدين عمر الحانوتي الحنفي عن الشيخ إبراهيم بن عبد الرحمن الدرقي صاحب البيت عن الشيخ محب الدين محمد بن أحمد الأقصراني عن العلامة سراج الدين عمر بن علي بن الكناني الشهير طالب الهداية عن العلامة علاء الدين السيرامي عن السيد جلال بن شمس الدين الكرماني عن العلامة عبد العزيز بن محمد بن أحمد المقالي عن الشيخ حافظ الدين بن أبي الفضل عن محمد بن نصر البخاري قال أخبرنا شمس الأئمة أبو المجد محمد بن عبد الستار السوسري قال أخبرنا بدر الأئمة عمر بن عبد السليم الوسطي قال أخبرنا الإمام زكي الدين عبد الرحمن بن محمد الأمير وين الكرماني قال أخبرنا فقر القضاة محمد بن الحسن الأرساني قال أخبرنا عماد الإسلام عبد الرحيم بن عبد العزيز الزوزني قال أخبرنا القاضي أبو زيد عبد الله بن عيسى الدبوسي قال أخبرنا الأستاذ أبو جعفر محمد بن عمر الأسطروشني قال أخبرنا إمام عصره أبو الحسن علي بن بضر النسبي قال أخبرنا العلامة أبو بكر محمد بن الفضل التماري بفتح الباب قال أخبرنا الإمام أبو محمد عبد الله بن محمد بن يعقوب السندمي الحارثي قال أخبرنا أبو حفص الصغير عبد الله قال أخبرنا والد الإمام المشهور بأبي حفص الكبير أحمد بن حفص البخاري قال أخبرنا الإمام الحجة أبو عبد الله محمد بن الحسن الشيباني عن الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي رضي الله تعالى عنه عن عبد الله بن حبيبة بن حبيبة رضي الله تعالى عنه قال سمعت أبا الدرداء رضي الله تعالى عنه يقول كنت رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أبا الدرداء من شهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله وجبت له الجنة قلت وإن زنى وإن سرق قال فسار ساعة فعاد لكلامه فقلت وإن زنى وإن سرق قال صلى الله عليه وسلم وإن زنى وإن سرق رجل رغم أنه الدرداء قال فتانا أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه يحدث بهذا الحديث كل جمعة عند منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ويضع إصبعه على عنفه ويقول وإن رغم أنه بالدرداء رضي الله